السلام عليكم. شوفوا لا ديفيرونس بين الالمان والعرب. الرئيسة تاع الالمان كي يكون واحد برلماني يهدر ما عندهاش دروا تهدر. هدرت المرة الاولى، مرة تانية قالولها خرجي. رئيسة الالمان، شوفوا معايا، وحنا دزاير فوطاو عليهم الغاشي، بصح ما يمثلو حتى واحد، يمثلو جيوبهم. Einen Augenblick mal, Frau Kollegin, Frau Bundeskanzlerin und Herr Kollege Kauder. Das muss so jetzt nicht sein. Und wenn, dann muss es jedenfalls nicht vorne sein. Ja? Okay. Ja, vielen Dank, Herr Präsident, meine sehr geehrten Damen und Herren. Dankeschön, Kollege Kaas. Einen Augenblick mal, Frau Kollegin, Frau Bundeskanzlerin und Herr Kollege Kauder. Hallo. Das muss so jetzt nicht sein. Und wenn, dann muss es jedenfalls nicht vorne sein. Ja? Okay. Ah. Stück was Marbien. شفت حضرتك، شفت حضرتك الفرق اللي شفت الدول ليه بقت دول وليه احنا عايشين في زريبه. واحد بعت لي رساله امبارح قال لي يا معتز هو حقيقه بس كلمه مؤلمه قوي ان احنا عبيد. قلت له يا عم انا اول العبيد، احنا الشعب ما حدش استثناء من هذه الحكايه. عرفت الدول؟ لا، اطلعي بره، روحي بيه اخر القاعه، عشان ده برلمان، عشان دول نواب عن الشعب اهم منك ومن اي حد. دول اللي اختارتهم المانيا، دول اللي اختارهم الشعب الالماني عشان يعبروا عنه. هؤلاء هم الشعب. فاي حد يصمت. ميركل اتكلمت، همست مع اللي جنبيها، نبهها مره. علي علوك، علي علوك الاصلي، علي علوك الراجل، علي علوك الدول اللي بتسود الدنيا، هي دي الدول، هذه الدول التي تطبق جوهر وأساسيات وفرعيات الإسلام. فارتقت، اللي هو ده الموقف ده يشبهك بإيه؟ قال له يا عمر انت لبست التوب ده، ايه التوب اللي انت خدته ده؟ ايه التوب ده؟ انت واخد توبين، احنا كل واحد واخد توب، جبته منين ده ان شاء الله؟ قال له ده ابني عبد الله سلفهوني وخده وبتاع. قال له تمام، لو كده ماشي، لا خير فيكم ان لم تقولوها ولا خير في ان لم اسمعها. مش ده اساس الدين؟ هم الناس دي بتطبق الدين، فبقوا حاجه. احنا الدين عندنا بقى كلاشيهات، فبقينا لا حاجه لا حاجه. انا مش موقع الفتية او الفتو ان انا اقول لك انه ان السلوك والاداء والاخلاق هي اهم ولا العبادات. انا ماليش ان انا اقول كده. في شيوخ اجلاء اللي بقي منهم يعني يقولوا لك كده، انما ده لا ينفصل عن ده. هكذا عشان تعرف ان ده لا برلمان ولا دول نواب ولا ده رئيس برلمان، ودول شويه عصابه ودول خدامينهم وشويه قلاضيش، فطبيعي بيتخنق انه يعاملوا كده. زي ما قلت لك ان علي علوكة بيتضايق لما حد بيقف يعمل دكر يقول له ايه يا عم، ايه حيلتها؟ ما احنا متفقين سوا، انت عارف ان انا لا رئيس برلمان ولا ده برلمان ولا انت نواب، احنا خدامين العسكر، خدامين البياده، التراب اللي بيقع من جزمتهم احنا خدامينه، احنا نلمه وناكله ونسفه. هو هكذا الامر.